عارفين شنو هي اصعب حاجة في الحياه؟ ماشي الفقر وماشي الظروف وماشي حتى الحالة اللي عايش فيها انت، ولكن اصعب حاجة هي تكون باغي دير شي حاجة ولكن ما عندك والو، وكتبقى رغم هذا الشيء وكتحاول. وهاد القصة ديال اليوم، ولد صغير من عائلة بسيطة ولكن حلمه كبير بزاف. ولد هذا كيعيش في حي شعبي، العائلة متواضعه، ما عندهم لا دار لا طوموبيل لا آلة تصوير لا حتى حاجه. ها هي العشه ديالهم هنايا نديرهم، ها هما الدجاجات. ولكن كل مرة كيشوف فيها كاميرا كيبدا كيدوي بحماس. خير عليكم المتتبعين، كي دايرين؟ بخير. هانتوما كيف ما كتشوفوا، انا فقت انا وبابا اليوم مع الصباح بكري، مشينا نتفنا القصب، غادي نصايبو واحد الخص غادي نديرو على العشه ديال الدجاج، باش حيت راه دابا راكم عارفين قرب الوقت ديال الشتاء. وكيبان فيه الامل بحال بزاف ديال الدراري في المغرب. بدا غير بتليفون قديم، ماشي حتى كاميرا وماشي حتى شي تليفون اللي زوين، ولكن عنده واحد السر كيصور بالحب. بدا غير بفيديوهات بسيطة، ولا شفتي انت كيدخل لك لخاطرك لواحد الدرجة ما تصورش. كيصور من الام ديالو وكيشد شي لقطات من الدار. صوت الحسن ينادي بلسانك يا صحراء، فرحي يا ارض بلادي، ارضك صبحت حره. وكيدير ستوريات صغيرة وبسيطة، ما كانش كيتوقع من الناس غادي يتفاعلوا معاه وغادي يوصلوه لكاع داك الشيء. ولكن مع الوقت بدات التعاليق ديال الناس كتدخل والدري كيزيد يتحمس. الله يحفظك، وعجبنا التواضع ديالكم، ذكرتينا في طفولتنا. ومن هنا تبدلات الحياة ديالهم شوية بشوية. العائلة ديالو ماشي غير الناس اللي كيبانوا في الفيديو، هما الروح ديالو. الام كتعاونو، كطيب ليه الماكلة وهو كيصور. صباح الخير عليكم المتتبعين، حنا يلاه فطرنا دابا وماما هي كترد لينا في الغداء. السلام عليكم المتابعين ديالنا، فطرنا دابا، انا كنرد للدراري في الغداء. ها هي ماما يلاه كتقرب دابا في كنقرب الخضرة. الخضرة وغادي نصايب لهم الغداء. الاب ديالو كيبان غير مرات قليله. ها هو. قول لهم بابا صباح الخير. صباح الخير. اليوم كي دايرين؟ دايرين. ولكن ديما حاضر في الدعم، والخوت الصغار كيدخلوا كيضحكوا، ما عندهمش استوديو وما عندهمش حتى اضاءه وما عندهمش حتى كاميرا باش يصوروا، ولكن عندهم واحد الضوء ما كيشعلش بال fiche اولا بال prise، كيشعل في القلوب ديال الناس. في كل فيديو كيبان شنو هي البساطة الحقيقية، الضحك من القلب. يا واحد القصة كان عاودها ليا بابا، قال دابا واحد الواحد قال لك مشى يخطب، هو سولو باس الدريه، قال له وليدي فاش خدام؟ قال لي انا خدام traiteur دريدور. قال لي وصحابو ديك traiteur اللي تيصايبو في العراس والعراسات وداك الشيء، قال لي راه خدمة زوينة، اللي خدام راجل بنتي. صافي جوجو بنتو، ملي مشى عندو واحد المرة مشى عندو الدار، قال لي فكرني وليدي الخدمة اللي قلت لي. قال لي عمي، قال لي دريدور، قال لي مول الشباكيه تيصايب الشباكيه، قال لي انا كندردر ليه الشنجلان. هي هذيك ديالي دابا. الماكلة بسيطة ولكن عامرة بالنية، والحياة ما فيهاش التكبر. هاد الدري ورانا ماشي ضروري الشهرة كتكون بالفلوس، ممكن تكون بالصدق والحب ديالك مع الناس، ممكن تكون بواحد الابتسامة خارجه من القلب. طبعا ماشي كلشي ساهل، فاش كتكون العائلة فقيرة واي حاجة كتولي تحدي، الانترنت والوقت، وحتى الناس اللي كيسخروا منهم، يعني اللي كيضحكوا عليهم وكيستفزوهم. ولكن هو ما استحملش، بالعكس استعمل كل لحظة باش يبين ماشي القوة بالفلوس بل في الادارة. كاينين الناس عندهم كل شيء ومخصوصين حتى حاجة وما عندهمش هاد النية اللي عنده. الناس بداو كيتبعوه وكيتشاركوا في الفيديوهات ديالو، كيبكيو وكيتفكروا طفولتهم، كيعطيو الدعم بسيط ولكن صادق. واللي كان غير ولد فقير من حي شعبي ولا اليوم مثال ديال الامل عند بزاف ديال الشباب. قدر يوصل برسالة بلا ما يبقى يهضر بزاف، غير بواحد النظرة فيها الحب والصدق. القصة ديالو كتعلمنا بزاف، ماشي غير خاصك تكون غني باش تكون محبوب عند الناس، ماشي خاصك تكون مشهور باش يأثر فيك الناس، خاصك تكون حقيقي ودير داكشي اللي كتآمن به. كل واحد فينا عنده قصة وتستاهل تتسمع، خاص غير الشجاعة باش يبدا. هاد الدري ما عندوش شركة الإنتاج، ولكن عنده أعظم حاجة، العائلة كتساندو والحلم كيكبر كل نهار. يمكن هو اليوم صغير ولكن غدا وبعده غادي يكون كبير. إذن هاد القصة لمساتك بحالي، اضغط على like وشاركها مع الناس اللي كيحسوا بالإلهام، واكتب لينا في ال commentaire. وشنو كيعجبك في الفيديوهات ديال العائلة بسيطه؟ واش بغيتي ندير حلقة خاصة معاهم؟ قول لي ونتكلف بالباقي. مهم كلمة واحدة باش نختموها، الا كان عندك شي ولد كيدير شي مهنة ولا عنده شي مهارة تشيق فيه وما تهرسوش، حيت يقدر ولدك يكون احسن من داك الشخص اللي كتقولي ليه دير بحالو، حتى هذاك اللي كتقولي ليه شوف ولد فلانه راه احسن منك، شوف اش دار واش دار. الله يرحم لكم الوالدين، عاونوا ولادكم وتشيقوا فيهم، الا ما عاونتوهمش نتوما شكون اللي غادي يعاونهم؟ المهم وصلنا la fin، ما تنساش ديروا واحد like، subscribe، ونشوفوا فيديو جاي. Peace.